رسالة للشباب الصغيرة، ويا ريت كل اب وام يعني يفرج عياله الصغيرة على الفيديو ده، حتى في البيت عندي يعني يفرجوهم على الفيديو ده. بصوا يا صغننين، عشان انا كلامي موجه للشباب الصغيرة، عشان في جيل طالع حرفيا ضايع. هو احنا تقريبا اخر جيل، يعني انا مواليد 98، اخر جيل اتلحق. بعد كده دخل بقى السوشيال ميديا، التيك توك، فالدنيا خربت خالص. دايما صاحب الشباب النضيفة وصاحب البنات النضيفة، يعني البنات طبعا صاحب، مش بقول لك صاحب بنات يعني، بس يعني ايه اللي هو حوط نفسك بالناس نضيفة. ما يبقاش هدفك اللي انت تبقى صايع ومش عارف انت بلطجي وانت كذا. صدقني والله لما تكبر هتعرف ان انت كل ما تعرف ناس نضيفة، كل ما هيبقى اسلوبك راقي، كل ما هتبقى هتتعرف على ناس نضيفة جدا، هتروح اماكن نضيفة. ما يبقاش هدفك اللي انت تبقى صايع تبقى بلطجي، لا، خلي هدفك اللي انت الناس يرجعوا لك اللي انت مميز، اللي انت محترم، اللي انت مؤدب، اللي انت شاطر في دراستك. واوعى تفكر ان الدراسة مش مهمة، حتى لو انت ما بتحبهاش الدراسة دي هتفرق معاك قدام. هتعرف لما تيجي تسافر بره في اي دولة في العالم، هيقول عليك متعلم، مؤدب محترم، بتعرف ناس نضيفة، انت جاي من بيئة نضيفة، متربي تربية نضيفة. ومعنى نضيفة هنا مش اللي هي يعني ايه، مش بالمعنى الحرفي، اللي هو انت حوط نفسك بالناس اللي هي الراقية، دي اللي قصدي عليها. عشان انا طلعت في بيئات مختلفة، عرفت ناس في مراحل حياتي مختلفة بليفلات مختلفة، يعني فرق السما من الأرض. اتعاملت مع الصايع، اتعاملت مع البلطجي، اتعاملت مع اللي بيشرب مخدرات، اتعاملت مع النضيف، اتعاملت مع ناس صحاب شركات، ناس من جميع أنحاء العالم. فلا، خليك نضيف واهتم بدراستك. اهتم، ما تقلدش الحاجة اللي هي تبقى فيها صياعة وبلطجة وفيها عنف وخلاص، لأن ده صدقني مش هتبقى مبسوط بيه لما تكبر. وخلي دايما اهلك يبقوا مبسوطين بيك، يعني خليهم دايما مبسوطين بيك. محدش مثلا يفكر يقولك ذاكر، محدش يفكر يقولك اعمل الصح. لا، انت عارف ان دلوقتي كل الشباب الصغيره ماسكه التليفونات، فبقت عارفه، عندهم ادراك بنسبه 90% ايه الصح وايه الغلط. فانت اي حاجه غلط ابعد عنها، ما تفكرش ان انت تقرب لها. فكر ان انت تنمي مهاراتك من وانت صغير، دي هتفرق معاك. تعلم لغه، واللغه دلوقتي ما بقتش انجليزي، انت المفروض بيزك يكون معاك عربي وانجليزي، تبدا في لغه ثالثه من وانت صغير، عشان بعد ما هتتخرج مش هيبقى عندك وقت اللي انت تذاكر وتعمل، مش هيبقى عندك وقت قوي. الحمد لله انا كنت يعني بعد ما اتخرجت وقعدت ذاكرت ودخلت امتحانات كتيره في مجالات مختلفه. بس ده مش كله بيقدر يعمل كده، مش كله بيقدر يذاكر بعد ما يتخرج. فحاول على قد يعني على قد ما تقدر تستغل فترة الدراسة بتاعتك، فترة سواء ابتدائي اعدادي ثانوي، مرحلة الكلية. استغل الفترة دي، نمي مهاراتك، ما تفكرش في فلوس الفترة دي. لو قادر تأكل نفسك وتشرب نفسك ما تفكرش ان انت تشتغل. لو عايز تشتغل مفيش مشكلة، الشغل هيعلمك برضه، بس قصدي خد كورسات، اتعلم، استغل اليوتيوب. اقسم بالله اليوتيوب ده ثروة قومية. انا علمت نفسي بنفسي الانجليش، الفيديو اديتنج، الفوتوشوب، مايكروسوفت اوفيس، حاجات كتير جدا. يعني مثال بسيط كده، اكتب بس كيفية عمل القهوة، القهوة بتاعتنا هيجيب لك. اكتب مثلا كيفية تغيير بطارية السيارة، كيفية تعلم اللغة الإنجليزية، كيفية تعلم مايكروسوفت وورد، كيفية تعلم المونتاج، اكتب أي حاجة، كيفية كذا، هاو تو ميك كذا، هاو تو ليرن كذا. هتلاقي اليوتيوب بيجاوبك بآلاف ملايين الفيديوهات. فيا ريت تستغل الفترة اللي انت فيها دي، لان صدقني والله العظيم ثلاثة، الفترة اللي انت فيها دي مش هتتعوض تاني. وهتقول يا ريتني كنت سمعت الكلام وتعلمت من وانا صغير وبدأت المشوار بدري. وخليك راقي، وما تقلدش الشباب. ويا بنات ما تقلدوش البنات الصايعة او بنات، يعني مش عارف اللفظ يعني، بس ما تقلدوش الحاجات الوحشة. قلد الشخص الحلو، قلد الحاجة اللي تستحق انها تتقلد. وان شاء الله باذن الله ربنا يكرمكم جميعا، وبالتوفيق.